تحياتي لكل اللي بيشوفونا واللي لسه هيشوفونا واللي بيتفاعلوا معانا واللي لسه هيتفاعلوا معانا. وأنا أسماء معاكم في نوديو أسماء. بستنى كل تعليقاتكم وآرائكم وأسئلتكم وطلباتكم. ده بيخليني أعرفكم أكتر، وكمان بيعرفكم بينا أكتر، بيخلي حبل التواصل بيننا وما بينكم دايما واصل. هعمل معاكم وصفة حلوة قوي، وهي رقاق، بس مش باللحمة المفرومة زي العادة، وإنما بحشوة أحلى بكتير من حشوة اللحمة المفرومة. وده غير التسوية السهلة جدا جدا، وهنتحكم كمان في القرمشة بتاعته. عايزينه مقرمش قوي أو نص قرمشة أو عايزينه طري، وبيبقى أحلى من أي رقاق بنسويه في الفرن. تعالوا بقى نشوف خطواتنا ازاي. أول حاجة هنعرفها في الفيديو ده ازاي نعمل شوربة كدابة. يعني لو مش متوفر عندي شوربة لحمة أو فراخ، ازاي أعمل شوربة ويبقى طعمها حلو قوي. وصدقوني كمان هتلاقوها أحلى وهتعجبكم قوي. بصلة متقطعة 4 تربع، فصين من الثوم، معلقة صغيرة فلفل، ويعني كده حوالي 5 فصوص من الحبهان، ورقتين 3 لورا، ومكعب مرقة خضار. في حلة نضيف لتر من المية وعليه كل التوابل والبصل والثوم. نحطهم بقى على النار لحد كل ده ما يستوي البصل والثوم ويدوبوا. تاني حاجة بقى الرقاق، وهنستخدم الرقاق الناشف، ودول 8 وحدات من الرقاق. هعمل 4 طبقات من فوق و4 طبقات من تحت، هيبقى سمك الفطيرة معانا مناسب جدا. نيجي بقى للحشوة. ده صدر فرخة قطعته مكعبات صغيرة، وعليه حبة حلوين من البصل، يعني حوالي من 4 ل5 بصلات بشرتهم في الكبة. في طاسة نضيف حبة حلوين من الزيت، وأول ما الزيت يسخن ننزل بقى بالفراخ ونشوحها تاخد صدمة من كل الاتجاهات. بعدها على طول بننزل بالبصل. زي ما انتم عارفين الفراخ مش بتاخد وقت في التسوية. نتبلها بنص معلقة صغيرة من خلطة التوابل المعتادة اللي أنا بستخدمها دايما مع اللحوم. عادة بتبقى فلفل وحبهان وورق لورا، وممكن كزبرة ناشفة، فبيبقى معلقة كبيرة من الفلفل وزيها من الكزبرة، ومن 4 ل5 فصوص حبهان وورقتين لورا. ونطحنهم بقى كلهم وناخد منهم نص معلقة صغيرة ونضيفها على الفراخ. كده الفراخ اتشمعت كويس. هنضيف بقى البصل ونقلب لحد ما يدبل وياخد لون أصفر دهبي حلو كده. هنتبله برضو بنص معلقة صغيرة من نفس خلطة التوابل اللي تبلنا بيها الفراخ، معلقة صغيرة من الملح، أو نظبط الملح حسب ذوقنا. دلوقتي بقى هوريكم الشوربة الكدابة اللي عملناها. البصل والثوم استووا معانا، وفي الشوربة دي احنا ممكن نقطع الثوم لحتت صغيرة. ندوقها بقى ونظبط ملحها، فهنضيف رشة صغيرة من الملح. وكده الشوربة بقت جاهزة معانا. نسيبها بقى على جنب لحد ما تهدى شوية. ادي البصل دبل وقرب ياخد لون حلو. وهنا بقى اخدنا اللون اللي احنا عايزينه، وكده الحشوة بقت جاهزة. كده بقى احنا جهزنا الحشوة والشوربة. تعالوا بقى نرص طبقات فطيرة الرقاق في طاسة. نسيح قالب زبدة أو زيت، يعني المتوفر مش مشكلة. هي الفطيرة بتاعتنا دي بتبقى خفيفة جدا. نغطس بقى الرقاق في الشوربة. الرقاق بيكون ناشف والشوربة بتبقى سخنة، بس مش سخنة قوي، بتبقى وسط. هنرص أول طبقة ونتني الأجناب علشان الفطيرة بتاعتنا أكبر من الطاسة. وندهن بقى ما بين الطبقات مسحة من الزبدة. ونحط الطبقة التانية ونراعي الأجناب اللي احنا تنيناها، مش بنحط عليها علشان الفطيرة كلها تبقى نفس السمك. فبكسر الرقاق عادي. المهم أول طبقة وآخر طبقة تبقى سليمة. وما ننساش ندهن ما بين كل طبقة وطبقة
بعد ما كملنا الطبقات كلها نحط الحشو ونوزعها ونسيب الأطراف من غير حشوة، يعني ما نوزعش الحشو على الآخر. نضيف باقي الطبقات بتاعتنا بنفس الكيفية، أول طبقة وندهن والطبقة اللي بعدها وهكذا. كده بقى صينية الرقاق بقت جاهزة. ندهن الوش من فوق بالزبدة، بعدها بقى بنحطه على نار هادية أو ما بين الهادية والوسط على البوتاجاز، يعني مش هنسويه في الفرن، هنغطيه. وأول ما ياخد لون حلو من تحت هنقلبه على الناحية التانية علشان ياخد لون كمان. ادي الفطيرة معانا اخدت لون حلو، هنقلبها علشان نسويها من الناحية التانية. شايفين لونها بيبقى حلو قوي وكله بيبقى موحد. واثناء التسوية نفضل بقى ندايرها من وقت للتاني علشان يطلع معانا اللون كده حلو وموحد. في نفس الطاسة هنضيف مسحة من الزيت او الزبدة ونرجع فطيرة الرقاق مرة تانية تكمل تسوية وتاخد درجة اللون بتاعها. في التسوية التانية في المرحلة اللي بنقلب فيها الفطيرة بتاعتنا، لو عايزين الرقاق طري يبقى نغطيه، لو عايزينه مقرمش ما نغطيهوش، ولو عايزينه مقرمش نص نص بنغطيه 10 دقايق وبعدها نكشفه باقي الوقت من التسوية. دي فطيرة الرقاق بعد ما اخدت لون من الناحيتين. وزي ما قلت الطراوة والقرمشة بنتحكم فيهم زي ما احنا عايزين. نقطعها ونقدمها من الوصفات الرائعة بجد، أحلى من الرقاق باللحمة. لو جربتوه مش هتعملوا رقاق باللحمة مرة تانية أبدا. بيبقى خفيف وحلو قوي وسهل، وممكن نعمله كعشاء أو في الغدا، لذيذ جدا. بيبقى مستوي حلو قوي من جوه، والطبقة الخارجية احنا اللي بنتحكم في قرمشتها، فبجد تسويته بيبقى أحلى بكتير من اللي في الفرن. نقدمه بقى كطبق جانبي في العزومات. جربوه وقولوا لي رأيكم فيه. كده وصفتنا خلصت، لكن وصفاتنا اللي جاية معاكم مش هتخلص. استنونا في وصفة جديدة في نوديو أسماء، وبالهنا على قلوبكم.